صباح الخير مرة جديدة. من فترة بلش ميشيل سلسلة عن المبيد بمسيو غومي، رح نكملها اليوم بأسئلة أكثريتها جمعهم من اقتراحاتكم وأسئلتكم على السوشيال ميديا. فهلو ميشيل. هلو. رح نركز على المبيد اليوم، المبيد النون سباركلينج، المبيد مثل ما بنعرفه. فأول سؤال سمبل كويستشن، وين المبيد؟ شو المبيد؟ كيف بلش؟ فعلا عملنا ايبيزود كثير حلوين على السباركلينج واين، حكينا عن الشامبان، عن البروسيكو، عن اللامبروسكو، وصلت كل هالاسئله على فيسبوك. سو جمعنا هيك كم سؤال حلو لنجاوب عليهم. في كثير اسئله. اول سؤال هو فعلا شو المبيد؟ فالمبيد هو مشروب بنحصل عليه من عصير العنب مثل ما كلنا بنعرف، ولكن في بروسيس معين بيصير اللي هي الفيرمونتاسيون، اللي بعدين بتعطينا العصير مع كحول. حسب الدوغري الكحول وحسب التكنيك دو برودكسيون بفوت بكاتيجوري معين. لانه في سكر بالعنب، هالسكر الا ما بده يتحول لهالالكول. هيدا هو البروسيس اللي بيخلي انه هالعصير العنب يصير مشروب اخر. ونحن كلبنانيه يعني ما راح احكي هلا فيني اياه ولا، ولكن المبيد كمان بمنطقتنا بلش من كثير زمان. يعني مش بس اختراع اوروبي او اختراع، نحن بدأنا بالسنين القديمة جدا. صحيح، بنكون فخورين بهالشيء، بالمعنى انه فعلا هن الرومان اللي بلشوا البروسيس، ولكن بلشوا عنا، بلشوا فعلا بالبقاع، بلشوا كمان مثل ما كلنا بنعرف ببعلبك في التمبل دو باكوس. هونيك بلش اول فورم من المبيد اللي نحن بنعرفه اليوم. فكمان في عنا تاتش لبناني بكل شيء بينشرب اليوم مبيد بالعالم. هل في فرق بين، اكيد في فرق، ولكن هل مثل ما بيقولوا الدجاج البيضاء بتبيض بيضاء، هل العنب الابيض بيعمل بيض ابيض والعنب الاحمر بيعمل بيض احمر؟ صحيح. هون كمان في عندنا كاتيجوريز نسبة للمبيد. قبل كل شيء التو مين كاتيجوريز هن سباركلينج واين، نون سباركلينج واين. معناتها سباركلينج يعني مع غاز بيفور، اما البلين واين. هدول التو مين كاتيجوريز. هلا الاثنين بنلاقيهم بوايت، بروزي، وباحمر. نسبة للبلين واين اللي نحن بنعرفه، في كمان هون عدة كاتيجوري حسب مع شو نحن بنشربه. فور اكزامبل في عندنا كمان الكاتيجوري فان اديسير اللي هي كمان كاتيجوري، بس كمان بيكونوا حلوين اكثر، بيكونوا عادة بيكونوا حلوين اكثر. حسب هون كمان في عندنا عدة تكنيك، وعادة بتكون القنينه شوي اصغر، بتكون قنينه عادة نص لتر، مش بقى 750، لأن نعتبر انه ما رح نشرب كثير. بس هذه كمان كاتيجوري. سو بالهالبيج كاتيجوريز اللي سباركلينج نون سباركلينج في عندنا كمان كثير كاتيجوريز تحتهم. هلا نسبة للون، اللون هو خلينا نبلش من العصير. اكيد اذا بناخذ عنب ابيض رح نعصره رح يطلع المبيد ابيض، ولكن السؤال هو هل اذا نحن بناخذ مبيد احمر هل نحصل بس على، اذا بناخذ عنب احمر هل رح نحصل بس على مبيد احمر؟ لا. الجواب هو لا. ليه؟ لان فعلا لما نحن بنعصر العنب، حتى اذا هو عنب لونه احمر اما اسود اما وات ايفر غامق، فعلا جواته العصير هو بيكون فاتح، بيكون ابيض بتوين براكتس. على كل حال لب العنب منه احمر، منه احمر، هي الجلد اللي حمراء. اكزاكتلي. ففعلا لما نحن بعد ما عصرناه اذا بنخلي القشره جواته، هيدي رح تعطينا كل اللون. فاذا بنعصر عنب احمر وبنخلي القشره على فتره معينه، معقول يصير عندنا مبيد ابيض. يعني اذا بنقيم القشره ميدتلي بيكون ابيض، اذا بنخليه شوي بيصير روزي، واذا بنخليه كثير بيصير مبيد احمر. يعني القشر العنب هو ملون طبيعي. هو ملون فعلا، هو ملون. هو بعدين عنده كثير كاركترستيك نسبة للطعمة. لما في عنا هالاسترنجانس اللي هي التانا اللي موجودة بعدين بالطعمة، عادة تجي من قشرة العنب. في ضغط اجتماعي لما حدا بيفتح قنينة مبيد وبيدوقك، بتحس حالك انا شو لازم اقول؟ يعني بيدوقك ياخذ رايك، بتحس انه طب بعمل حالي بعرف او ما بعرف، او بعمل حركه مثلا بتطلع فيه بقول له اوكي وهيك بشيل عني. يعني فيها الضغط الاجتماعي انه لازم تعرف بالمبيد ولازم تعرف تتصرف. بينما اول ما تفتح القنينه مش بالضروري تكون
وصلت لنكهه طيبه، فشو بتعمل؟ اول شيء بتنطر ما بتنطر، وثاني شيء شو بتعمل لما حدا يسكب لك مبيد؟ هي فعلا كثير صعب انه واحد يكون فهمان كل شيء بكل شيء، وخاصه بالمبيد. يعني المبيد هو عالم كثير كبير، في ملايين الاناني بتطلع بالعالم، وكثير صعب واحد يعرف الوف الكاتيجوريز والعشرات البلاد اللي بيصنعوا المبيد، فكتير صعب واحد يفهم عن جد بالمبيد الا في فيو اكسبشنز. السوموليه اللي شغلتهم من على بكره لعشيه بيكونوا عم بيدوقوا وعم بيدرسوا. ولكن كمان في شيء كثير مهم اللي هو الاكسرسايز، قد ايه عم نتمرن. فنحن مثل ما بنعرف الطعمه هي بتجي من البابي جوستاتيف، يعني من اللسان، بتجي كمان من الاودورا، من الريحه، النكهه اللي بتطلع بالتم. صحيح، بتطلع من التم، بتطلع بالمنخار كمان، من قدام ومن ورا، من السيستم ريترو olfactif. هيدا معنا كلنا بنفس الطريقه، هيدا كمان نقدر نتمرن عليه. فبالاخر منشان نحن نقدر نستطعم بقنينه اما بقنينه ثانيه، ما ضروري انه يكون عندنا هالفيناس بالبابي تبعنا، اما لما منشان نعرف، منشان نقدر نميز بين قنينه وقنينه ثانيه، علما انه هي مش بس الطعمه اللي مهمه، بس كمان في بدنا نشوفها كلون، شوف شو شكلها، قد ايه بريانت، شو لونها، هل هو لونها مناسب مع عمرها و فكتير صعب انه نحن نعرف نميز. هذا بده تمرين، ومنشان نتمرن اكيد لازم بدنا نشرب، لازم نشرب كثير، لازم ندوق كثير اناني، منشان هيك حلو نحن فعلا نقدر ننوع. لازم كمان يكون في عندنا some kind of guidance برانيه منشان توجهنا على الاتجاه الصحيح. إذا عندك طبخة بالبيت بركي بتاخد قنينة ب $10، إذا عندك أصحاب بتطلع ل 12-13، إذا رسمي أكثر بتطلع ل 20-30، وإذا يا لطيف حدا عم بيتجوز عم بيطلع شهادة بتطلع أكثر. هل هالتفكير صحيح؟ يعني كل ما المناسبة أهم بتطلع بسعر المبيد اللي بتشتري؟ هون بيوصلنا على سؤال كثير مهم، من وين لازم اشتري المبيد؟ هل لازم اشتريه من السوبر ماركت أما لازم اشتريه من البوتيك سبيسياليزي؟ بنبلش من هون. السوبر ماركت اليوم بيعملوا ديل كتير حلوين مع شركات كبيره، واكيد عاده بيشتروا كميه كبيره، فلازم صعب يروحوا يشتروا من على البروديوسر صغير. نعم. ولكن معقول يكون عندهم تشكيله كتير حلوه مع ذا رايت برايس. ولكن مش دائما بالسوبر ماركت معقول يكون في عندنا الخبير اللي رح يقدر يوجهنا نسبه لحاجتنا. من جهه ثانيه بالمحل في عندنا محلات اللي اوقات كثير بيجربوا يعطونا المبيد اللي هن بيستوردوه اما اللي هن عندهم ربح اكبر، هذا كمان بيلتقى. ولكن في بوتيك كثير بروفيشنال اللي رح يعطونا الكونساي المضبوط نسبه للاستعمال اللي نحن بدنا نعمله. فاوقات بندفع شوي زياده، علما انه كمان بهالبوتيك عادة بما انه الكميات اللي بيشتروها منا نفس الكميات تبع السوبر ماركت، معقول يروحوا يشتروا برودكسيون معينه من عند بروديوسر صغير كميات محدوده ولكن نوعيه مميزه، على كل حال ما بتنشرب وين ما كان. صحيح. فهون كمان حسب نحن شو عايزين، شو طلبنا. هلا نسبة للسعر، السعر اللي عم تنباع فيه القنينة عندها كثير أسئلة وكثير أجوبة. قبل كل شيء أكيد السعر السيلينج برايس هو عنده علاقة مع الكوست، ولكن الكوست شو الكوست؟ الكوست قبل كل شيء في لاند، في أرض، في مثل ما بنعرف إذا نحن عم نشتري أرض، إذا يعني كلفة المكان اللي عم نزرع فيه، إذا زرعنا بفرنسا أو بتشيلي أو صحيح 100%. اذا نحن عم نزرع بتشيلي لوجيكلي بنفترض انه سعر الارض هي مش نفس السعر اذا نحن بمنطقه بوردو اما بالبورغونيا، فسعر الارض اكيد هي كلفه. بعدين في الكلفه تبع كل العالم اللي عم تشتغل بالبروسيس، قد ايه هل نحن عم نستعمل مكانات منشان نقطف العنب اما على الايد، على الايد، هل نحن عم وي ار بيكينج كل عنبه بعنبه على الايد اما كمان هون في مكانات اللي حسب اللون بيقيموا العنبات. وبرايك هالشيء بياثر على الطعمه؟ هالشيء بالاخر نحن في عندنا كوست بتطلع بالقنينه. هل نحن عندنا اونولوج عم ندفع له 50,000 يورو بالشهر، اما عندنا اونولوج عم ندفع له $5,000؟ هذا كمان كله اكيد بياثر بالقنينه. البرودكشن، هالشركه هيدي هل عم بتصنع 30 مليون قنينه عم بتصنع 70,000 قنينه؟ فالكوستات اللي عندنا اياهم كيف بتتوزع على عدد كيف عم تتوزع الاوفر هيدز بس بالاخر رح نوصل لكلفه. هيدي الكلفه بدي اكد لك انه بين قنينه بسيطه وقنينه كثير مهمه ما في فرق كثير كبير، معقول تفرق $20-30، ولكن بعدين لما نحن بنلاقيها على الشلف معقول يكون في قنينه عم تنباع ب $10 $15، وقنينه عم تنباع ب $500 $1,000
ب 4000 دولار. فهالقنينه اللي عم تنباع ب 4000 دولار، هل هي عم بتكلفنا ككوستات الاساسيه والاوفر هيدز عم تكلفنا 2000 دولار؟ اكيد لا. هيدا اخر نقطه نسبه للسيلينج برايس هي الماركتينج والماركت، هي الاوفر والديماند، قد ايه شخص مستعد يدفع منشان يشتري هالقنينه، فهذا كمان بيأثر كثير. ولكن هون في كمان الكونسيومر عنده مسؤوليه بتوين براكتس. لما نحن عندنا ماركه مهمه وعم نشوف هالقنينه وعارفين انه عم ندفع حقها 3000 دولار، يمكن نحن كمان بننبسط اكثر من ما اذا عم ندفع حقها نفس القنينه يمكن براند ثاني 1000 دولار. فكمان هيدا كمان عنده اتس بارت اوف ذا دريم. سو اكيد اللي عم بيبيع ب 3000 دولار اذا بيقدر يبيع ب 3000 دولار بدل ما يبيعها ب 1000 لما ما يستفيد بتوين براكتس. فشو هو احسن، شو هو اطيب؟ هيدا كمان في جواب مهم وراه. طب من ناحيه العلم وراء الامبيد، رح ارجع للامبيد السباركلينج كمان. برايك انت ميشيل، ايها التقنيه اللي اكثر شيء فيها معلوميه، اللي اكثر شيء فيها فاليو، يلي المفروض تتمن اكثر شيء؟ لما بنعمل امبيد من نوع واحد من العنب، لما بنخلط عده انواع، لما بنعمل سباركلينج، لما بنعمل شامباين، وين فعلا في نوها وفعلا في تقدير معين للامبيد؟ هو النو هاو موجود اليوم، موجود وين ما كان. والاكزامبل الكبير هو بيجي من فرنسا. معناتها بالاساس الاكبر برودكشن عالميه هي كانت بايطاليا ولحد هلا بايطاليا، ولكن الفرنسويه هن اللي فعلا اشتغلوا كثير على التكنيك واللي علموا بعدين التكنيك للتليان ولغير التليان. وكل منطقه بالاخر لازم تعطي فاليو لامبيداتها. يعني حتى بمنطقه شامباني بالاول، اما بمنطقه فرانشاكورتا بايطاليا بشمال ايطاليا كانوا عم بيطلعوا مبيد ابيض كواليتي مش كثير مهمه، بس لما بعدين عملوه سباركلينج بالبروسيس اللي نحن اليوم نعرفه، يعني اللي هو الميثود شامبانواز، ميثود كلاسيك، عطوا لهالمبيد كل قيمته وكل اهميته. وهون كمان شفنا لما حكينا عن سباركلينج واين انه كيف نقدر نخلط مبيد من عده سنين منشان نوصل دائما لطعمه معينه اللي نحن دائما رح نلاقي. هذا كمان شيء اساسي. كلمه اخيره عن المبيد قبل ما نختم الفقره، بس رح خبر المشاهدين انه نحن مكملين بعد وقفه على المطبخ، رح نشتغل نجاص بالمبيد مع ميشيل ومع شيف شارل، فمكملين هالفقره بعد شوي. ولكن كلمه اخيره عن المبيد هلا، اذا في حدا بده ينقي قنينته لليوم، اذا حدا بده ينقي قنينته لليوم، انا بنصحه ينقي اكثر من قنينه، يحطهم حد بعضهم، يشوف شو بده ياكل. هلا بعد شوي مع شارل رح نشوف شوي كيف هالبيرنج رح ينعمل مع ديسير معين، ورح نحكي شوي اكثر كمان عن الكومبينيشن بين التشيز اند واين، بين اللحمه، السمك، المبيد، اي لون، اي قنينه. رح نحكي شوي عن الطعمه، طعمه الاكل، طعمه الواين، كيف بدنا نحطهم سوا. دخلك ميشيل، المبيد اللبناني بركي مش موضوع اليوم، ولكن غير الماركتينج من ناحيه النوعيه كيف يقارن مع المبيد الاوروبي لنقول؟ المبيد اللبناني عن جد تحسن كثير باخر سنين بطريقه مش طبيعيه. نقدر نقول انه هالشيء صار لان كمان بالزمان، كان مش من زمان كثير، من كم سنه كان في بروتكشنزم كثير عالي. كان الدوله بتعتبر انه لازم يكون في كاستم فيز كثير عاليين على المبيد منشان نحافظ لوكال برودكشن. هالشيء نسبه للي ضر الشركات نفسها اللي هي ما كانت عايزه تعمل بيج ايفورت منشان تعطي كواليتي، وضر اكيد المستهلك اللبناني اللي منشان يشتري قنينه مبيد كان يدفع فعلا سعر اعلى بكثير من قيمتها، لان فعلا كان بالاخر اللي عم بيصنع المبيد بلبنان كان اوقات يستفيد شوي لان الكومبيتيشن من برا كانت كثير عاليه. هلا نزلوا الكاستم فيز على المبيد، على الامبورتد واين، صار في ريل كومبيتيشن بين المبيد اللبناني والمبيد الاجنبي الامبورتد. المبيد اللبناني تحسن كثير، صار في عندنا قنينه فيري هاي كواليتي اند فاليو، وحتى اللي بالزمان كان استفاد شوي اكثر من اللازم برايي، اليوم عم بيطلع قنينه مبيد عن جد بسوا كل قيمتهم، كل دولار عم ندفعه. ميرسي ميشيل على هالفقره، هالحلقه كلها عن المبيد مثل ما قلت لكم، لكن رح ننتقل بعد وقفه قصيره لعند شيف شارل. حضروا النجاسات، حضروا المبيد، شويه شوكولا، هلا بنعطيكم المقادير كلها سوا، وتابعونا بريسيبي مهضومه كثير، ديسير بيمزج فواكه المبيد والشوكولا. خليكم معنا لبعد هالوقفه.